Salam alaikum, معكم محمد إبراهيم لو فونداتور دو ulearndev.net. في هاد الفيديو غادي نتعرفوا على الجديد ديال Angular 5. دونك خليكم معنا. بسم الله على بركة الله. هاد la version d'Angular 5 est disponible depuis le 1 novembre 2017. هاد la version هادي d'Angular 5. Alors, بالنسبة les projets qui se basent sur Angular 5 غادي يكونوا avec une taille minimaliste وغادي يكونوا rapide grâce à la nouvelle technique de compilation et facile à utiliser. علاش؟ لأنهم جددوا داروا la mise à jour la CLI Command Line Interface ولات لابا la version 1.5. Ok. بالنسبة les versions précédentes ديال Angular اللي هي la version 4 et 2 كنا باش تنديرو لا ميز اجور لون باج او لان كومبوننت كانت يتكومبيلاو كاع لي زوتر فيشي. مثلا في لي فيرسيون بريسيدونت الا درنا اون ميز اجور لهاد لا باج او لهاد الكومبوننت ودرنا انغوجيستري غادي تلونسا لو ان جي سي. لو ان جي سي هو انجلر كومبايلر غادي يكومبيلي لينا هاد لو فيشي هذا. والمشكل اللي غيطرا هو انه غيكومبيلي اوسي لي زوتر فيشي ميم سي ما درناش ليهم لا موديفيكاسيون. اما او نيفو ديال Angular 5 زادت واحد لا تكنيك او واحد لوبسيون سميتها الواتش. هاد لوبسيون واتش تديتيكتي او سو تروف فريمون لا موديفيكاسيون. مثلا الا درنا لا موديفيكاسيون لهاد الكومبوننت او لهاد لا باج admin.component.html alors غادي تكومبيلا grâce à ngc watch غادي تكومبيلا que le fichier qui correspond. admin.component غيتكومبيلا admin.component.ngfactory.js. les autres puisque ما دارش عليهم une modification ما غاديش يتركومبيلاو. اوكي وبالتالي la recompilation في des projets moyens في les versions précédentes كانت يتكومبيلا ما بين 12 حتى 14 secondes. Par contre, في هاد la nouvelle version d'Angular 5 ولاو تيتكومبيلاو les projets ما بين 2 حتى 3 secondes. و vraiment هذا un vrai succès Angular. Deuxième modification, il y a au niveau de la validation du formulaire. Zadou un nouveau attribut smitou update on, en blur et en submit. شنو معنى ديال هادشي هذا؟ باش نفهمو مزيان هاد لا mise à jour خاصنا نفهمو l'existant. Alors, au niveau d'Angular 4 et 2, la validation il se déclenche avec chaque changement au niveau ديال input. أما دابا يمكن لينا نتحكمو في la validation, c'est-à-dire غادي déclencher la validation soit en blur soit en submit. ولكن مثلا الا كنا بغينا اكزيكوتيو الفاليداسيون بالطريقه العاديه يعني اون فوا تشونجا شي حاجه في الانبوت ديكلونشا لا فاليداسيون يسوفي اننا نحيدو هاد لوبسيون ابديت اون او لا هاد لاتريبيو او لا هاد البارامتر. هاد البارامتر راه اوبسيونيل. واحد لا كيستيون كي سوبوز مثلا الا كان عندنا ان فورمولير فيه بليزيور انبوت واش خاص في كل انبوت نديكلاري فيه هاد لاتريبيو ابديت اون؟ La réponse oui et non. Oui, il a كنتي مثلا عندك des inputs غادي يديكلونشاو au niveau ديال blur وكاينين d'autres اللي غادي يديكلونشاو au niveau ديال submit. في هذا الكا هذا خاصك ديكلاري pour chaque attribut هاد الابديت on. Par contre, الا كنتي بغيتي ديكلونشي la validation ديال كاع les inputs ديالك soit en blur soit en submit Angular 5 حلات هذا المشكل هذا كذلك. اوكي اشنو دارت؟ هو انك تابليكي هاد لاتريبيو اللي هو الابديت اون ما تنابليكيوش على الفورم كنترول مي تنابليكيو على الفورم جروب. اوكي تزيد ان اوتر اوبجي جيسون وتدير فيه هاد لاتريبيو ابديت اون سوا سابميت سوا ان بلور. واش كاينه شي طريقه واحده اخرى من غير اننا نكتبو هاد لي ديكلاراسيون او نيفو دو فاليداسيون او نيفو دو كومبوننت؟ وي يمكن لينا نديكلاريو هاد لي زوبسيون هادو او نيفو ديال HTML avec le ng model. هانتوما مثلا الا مشيت للانبوت دونك عندي الng model وهنايا يمكن لي نزيدو واحد لوبسيون جديد اللي هو الng model options. وهنايا في هاد لوبسيون هذا تنزيدو لاتريبيو ابديت اون سوا بلور سوا سابميت. اوكي ولكن واش يمكن لينا كذلك نابليكيو على لو فورمولير؟ وي يمكن لينا نابليكيو اوسي على لو فورمولير. تمشيو لتاغ فورم ونزيدو الانجي فورم اوبشنز ونديرو ابديت اون بلور اند سابميت. فريمون ميرسي بوكو انجولار. دابا غادي ندوزو
التروازيام نوفوتي اللي هي الاي 18 ان بايبس. شنو هي الاي 18 ان بايبس؟ تو سامبلومون هي لانترناسيوناليزاسيون. شحال من واحد تسمع بالاي 18 ان وما تعرف شنو المعنى ديالها. الوغ المعنى ديالها هي انترناسيوناليزاسيون، وما بين الاي والان في الكلمه ديال انترناسيوناليزاسيون كاينه 18 حرف. اوكي، في هاد لا فيرسيون دونغولار 5 يمكن لينا نابليكيو لانترناسيوناليزاسيون على البايبس، على الديت، على الكورنسي، على النمبرز اكسيتيرا. دونك اجي نشوفو دابا كيفاش يمكن لينا ابليكيو هاد القضيه هادي. اول حاجه خاصنا ضروري ما نامبورتيو لا لونغ اللي حنايا بغينا نابليكيوها على لي بايبس، الفرونسي، لونغلي، العرب اكسيتيرا. خاصنا ضروري من امبورتيو هاد الباكيج @angular common local او لا لونغ، واش اف ار واش اونغلي اكسيتيرا. وهنايا register local data local fr. هاد الفونكسيون هادي يمكن لينا عن طريقها نديكلاريو اولا local data global في لابليكاتيف ديالنا. Alors, la question maintenant, كيفاش يمكن لينا نابليكيو هاد لو سيستيم دو دوني لوكال اولا ديال الانترناسيوناليزاسيون على لي بايب دون فاسون ديناميك. Alors, tout simplement, يمكن لينا نسبيسيفيو لا لونغ ابخي لا ريغل ديال بايبس. مثلا هنايا تنقولوا بان عندي ان نيميرو نمبر، هذا بغينا نديرو ليه لا ترانسفورماسيون، وهنايا تنسبيسيفيو لا لونغ اف ار. اوكي، لا ميم شوز هنايا بور لا دات تنديرو اف ار اف ار، لان كما تتعرفوا كاينين بليزيور فورما دو ديت، كاينه فورما امريكان فرونسيز اكسيتيرا. يمكن لينا نديرو اون بتيت ابليكاسيون اللي تنديرو حنايا لو شوا ديال لا لونغ، اوتوماتيكمون تيتبدلوا هادوك لي فورما ديال لي زانفورماسيون على الداتا. c'est-à-dire que يمكن لينا نديكلاريو هنايا اون فاريابل اللي غادي تكون تتاخد لا فالور ديالها من سيليكت على حسب داكشي اللي اختارينا، الفرونسي، لونغلي، العرب اكسيتيرا. دونك هي هاد لو تروك اللي درنا هنايا، عندنا ان سيليكت اللي تنديرو لو شوا ديال لا لونغ، اوتوماتيكمون تيتبدلوا دوك لي زانفورماسيون سولون لا لونغ شوازي. سي بون. Alors, بالنسبة les autres modifications اللي داروا على la version 5 هو انهم داروا mise à jour le module HTTP client. ضروري ما نبدلوا لو نون ديال هذاك لو موديول او نيفو ديال الاب موديول، خاصنا نبدلوه من HTTP موديول ل HTTP client موديول. اوكي، وما عندنا ما نديرو بهاد القضيه ديال الريست جيزون اللي كنا تنديرو بالماب. اوسي كاينه اون بتيت موديفيكاسيون و ان mise à jour على السي ال اي، بدلو السي ال اي من لا فيرسيون 1.4 لا فيرسيون 1.5. وكذلك او نيفو ديال ار اكس جي اس ولا دابا لا فيرسيون 5.5 كنا تنديكلاريو ديجا ار اكس جي اس بالطريقه هذه. مثلا الا كنا بغينا نخدمو بلوبيراتور ماب او الفلتر خاصنا ضروري ما نديكلاريوهم بهالطريقه ار جي اكس اد اوبريتور، وكنا تنعاودو هاد لي زامبورت. باغ كونط دابا يمكن لينا نديرو ان اوبجي ماب فلتر اكسيتيرا، وهادو غنلقاوهم في هاد لو شومان ار اكس جي اس اوبريتورز. دونك هادو هما لي موديفيكاسيون ماجور اللي داروا على الانجولار 5. اللي بغيت نقول لكم هو ان الناس اللي تيعرفوا ديجا الانجولار 4 ما يتخلعوش، راه ما داروش دي موديفيكاسيون نيفو ديال الكود، باقا لا ميم ستركتور لا ميم اركيتكتور، تبدلات لا كومبيلاسيون، داروا دي ميزاجور على HTTP كلينت على ال RxJS. دونك ما دارش دي غروند شوز. الناس اللي تعرفوا ديجا لا فيرسيون 2 و 4 راه اوتوماتيكمون غيعرفوا لا فيرسيون 5. دونك لا فيرسيون 5 ولا تري رابيد تري اوبتيميزي et très facile à utiliser. كان معكم محمد إبراهيم. N'hésitez pas de visiter notre site اللي هو learndev.net، وكذلك تابوناو معنا في لاشين ديالنا على اليوتيوب. السلام عليكم.